المشاهدين والمستمعين والمتابعين لبرنامج زجل، الله يمسيكم بالخير، نمسي عليكم بالخير، ليالي خير وليالي طرب وفرح، والله يهدي بالنا وبال الشعب الفلسطيني أينما يكون. الله يسعد مساكم أينما تكونوا في الوطن وخارج الوطن. نحييكم وأهلا وسهلا بكم. كمان السيدات والسادة اللي معنا بالحضور الطيب، نمسي عليكم بالخير بليالي الطرب والفن الفلسطيني من أحلى موقع بفلسطين بتول موقع السرايا، مطعم وقف الشرب السرايا. بنرحب بكم، وإن شاء الله الليلة الله يقدرنا ونبسطكم ونسعدكم في الفن الفلسطيني والطرب الفلسطيني بضيفنا المطرب عميد المطربين اللي راح يكون معنا إن شاء الله، غني عن التعريف، ولكن واجبنا دائما نرحب فيه، المطرب القدير عميد المطربين في فلسطين أحمد الدنيا محمد. يسعد مساك وسهلا بك. حياك الله، يسعد مساك ويسعد مسا الجمهور الكريم، واهلا وسهلا فيهم. اهلا وسهلا. طبعا كمان معنا عازفنا المبدع الاصيل الماسترو ايمن الفداوي، مسي عليه بالخير مع طاقم سرايا وحضور الجميع معنا. بنرحب بكم واهلا وسهلا بكم. وكما وعدت راح اخلي المقدمة قصيرة، نبدا بالطرب والزجل والفن بعد كلمة وبعد مقدمه وترحاب ومحبه من اخينا ابو محمد احمد دنيه. اهلا وسهلا بك. ترحب بهالحضور الطيب بالمستمعين والمشاهدين سواء على النت، على اليوتيوب، حضورنا الطيب على الشاشة، على الراديو. ونبلش العتابه. سعيد جدا لما باجي على طول كريم في البداية. اهلا وسهلا بك. وبرضه بدي احيي كل الموجودين على كل المحطات وعلى الكل بشوفونا، يسعد مساهم، وان شاء الله تكون ليالي حلوة علينا وعلى الأمة الإسلامية يا رب إن شاء الله. طيب أبو محمد، إحنا زي ما حكينا قلنا عن التعريف، تعريفك بكون من خلال فنك وإبداعك في الموال الجبلي الرائع والغناء الرائع والطربي. بدنا نتحف جمهورنا ومستمعينا أينما يكونوا في الوطن وخارج الوطن. وتفضل وحياك الله وسهلا بك. ميجنويا ميجنويا يا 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 ميجنا أجمل ليالي الفرح ملك أحبابنا، أجمل ليالي الفرح ملك حبايبنا. مساء الخير يا حبايبي، مساكم والله عساكم بخير يا ربي، عساكم. مساء الخير يا حبايبي، مساكم عساكم بخير يا ربي، عساكم لا تكونوا راح على الغربي، وسلاكم بكمشة تراب من أرض الحبايا ضيي. محلى العتابة لحبايب قلبنا، محلى العتابة. قلبنا. والله طوينا سهول وقطعنا البوادي، طوينا سهول وقطعنا البوادي، بليالي المؤنس بقلبي بوادي. والله نحن عم ننتهي وطول كرم البوادي تنوصلكم شرقنا من الغياب. الليل ليلة عيد يا حبايب قلبنا، الليل ليلتنا والعيد بعيدنا. بحر يقعد في مواجك عبرنا، سفينة حب على الضف عبرنا، إذا يا بتغفل علينا بمحبتنا بنزل عبرنا، ولا نعمل جسر ونلاقي الشباب. غرد يا بلبل عزتون بلادنا، غرد يا بلبل عزتون بلادنا، غرد يا بلبل بلادنا. ضلي مكاتب المحبة ضلي مكاتب المحبة يضمني، وبستان حبك للي بوعى ضمني. انا بذكر عند مشاو حبك ضمني، تم التآلف بلهيب قلوبنا. كرمال عينك عالقمر بطلع انا، كرمالي عيني عالقمر بطلع انا، كرمالي عيني. شو باك شو باك تارك هالدنيا، شو باك وطير الحبست وحرمت المي والموني، بعدك وبعد الهوى وسبحان من خلاك تبقى بقلبي وعد وتفيق بظنوني. أنا لو كنت وردي كنت بطلب من الأشواق كرمال عينك من الإيدين يحموني. أنا لو كنت عطر كنت بوقف على الشباك، شباك بيتك تجيب للعطر بغصوني يا الله. محمد. بكذب على حالي المسا وبقول رح بنساك. حبيبي ابو يوسف. بكذب على حالي المسا وبقول رح بنساك، والصبح لو الجيران يابا عنك سألوني انا بخبي عيوني انصب من كتر ما بهواك، بفزع اشوفك حدا من الناس بعيوني. يا الله الله الله. يلا تنهرب سوا سوا سوا، بالحب بترجاك. يلا تنهرب سوا، بالحب بترجاك، عبلاد فيها الإيل والآل مدفوني. ومعليش ومعليش تحكي الدني عني أنا وياك، لك مجنون هربت معه بالليل مجنوني. يا مجنون هربت معه بالليل مجنوني. يا ليل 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 يا ليل. ابو النضاح، الله يديم الصحة والعافية عليك والصوت الرائع، ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي ابو النور. نقول للأغنية محمد، كل الغناء للأغنية، نسمع أغنية بعد ما برضه كل التحية برضه للي بتابعونا وطاقم الفجر ما شاء الله لهم التحية والاحترام. كل التحية للفجر الجديد والمسؤولين في الفجر الجديد يعني، والمصورين الله يعطيهم العافية، وكل التحية لجمهورنا الكريم. الأنس الإذاعية طبعا. لك يا ولي فزين يا سمراني، مرضى عنا تغيب لو ثواني. يا والي فزين يا سمراني، مرضى عنا تغيب لو ثواني. لجل عيون الحب، لجل عيونك ما سلم هالقلب الواحد ثاني، ما سلم هالقلب الواحد ثاني، ما سلم هالقلب الواحد ثاني. يا والي يا سمراني، مرضى عنا تغيب لو ثواني. لجل عيون الحب ولجل عيونك ما سلم هالقلب الواحد ثاني، ما سلم هالقلب الواحد ثاني، ما سلم يا والي فزين. الله يزيدك قلبي من هاليوم ختم بيدك، يا جيد الغزال يشبه جيدك، والقام يعود الخيزراني، والقام يعود الخيزراني، والقام يعود الخيزراني. يا والي فزين يا سمراني، مرضى عني تغيب لو ثواني. لجل عيون الحب ولجل عيونك ما سلم هالقلب الواحد ثاني، ما سلم هالقلب. ليا محبوب يشبح حالك، ومشغل بالي شاغل بالك. جوا دمع العين أحمد شالك، ورج رج ضربك طيب مع ريحاني، ورش رش ضربك طيب مع ريحاني، رش رش ضربك طيب مع ريحاني. يا والي فزين يا سمراني، مرضى عن بدري لو ثواني، لأجل عيون الحب ولأجل عيونك أسلم هالقلب لواحد ثاني، أسلم هالقلب لواحد ثاني، ما أسلم هالقلب لواحد ثاني. حالي يا محبوب يشبح حالك، والشغل بالي شغل بالك. جوا دمع العين أحمد شالك، ورش رش ضربك طيب مع ريحاني، رش رش ضربك طيب مع ريحاني، رش ضربك طيب. شب الأسمر جنني يا عيوني، سلب لي عقلي مني، الله الله إيه غيره ما بهوى شبان يا عيوني، أو ما بريد ويبعد عني دخيل الله، الله الله وحياة الله. يلا يا عيني على الأسمر والسمار. يا ريت الناس اللي قاعدين قدامنا سمعونا شوية الكف. الله معكم حبايبي، الله يرضى عليكم الجميع. دخيل الله، الله الله وحياة الله، الله الله. والكف يا عم، والكف يا عم، والكف يا عم، وين؟ يا أسمر من مثلك مين، من حزنك من تفتين، يا أسمر من مثلك مين، من بحزنك من تفتين، من قلبي بحلف يمين، لغيرك ما بيضحك سني، لغيرك ما بيضحك سني. دخيل الله، الله الله وحياة الله، الله الله. شب الأسمر جنني يا عيوني، سلب لي عقلي مني، الله الله أنا غيره ما بهوى شبان يا عيوني، أو ما بريد ويبعد عني دخيل الله، الله الله وحياة الله، الله الله. أيوه. لقاك أحلى من الخمرة، تسلم لي يا أبو سمرة، لقاك أحلى من الخمرة، تسلم لي يا أبو سمرة، يا كاوي قلبي بجمرة، من نار صرت أغني، من نار صرت أغني. دخيل الله، الله الله وحياة الله، الله الله. شب الأسمر جنني يا عيوني، سلب لي عقلي مني دخيل الله، وغيره ما بهوى شبان يا عيوني، وما بريد ويبعد عني دخيل الله، الله الله أخاف من الله، والله والله وحياة الله، الله الله أخاف من الله يا خلق الله. يعطيك الصحة والعافية وديم عليك الصوت الرائع اللي من أحمد مدنية أبو محمد. يعني تخرج الفن الفلسطيني والطرب الفلسطيني، ولكل من وعي تاريخ أبو محمد مدنية اللي كان بغنائه يصدح بجميع ربوع فلسطين التاريخية وخارج فلسطين، وكان ينبسط ويعني دائما السعادة في قلبه والفرح لما بسمع هالصوت الرائع ما شاء الله. وكما كان ومثل عود القصب كل ما نعم وبحن كمان وما شاء الله. يعني هو شباب يعني ما شاء الله أبو محمد. حكيت لك موال يعني مرة أبو النور. نعم. الله خلقني مثل عنقود العنب. يا سلام. كل ما عتك بالكرم كل ما حلي. كل ما حلي، يعني ركز، كل ما حلي. هذه نعمة الرب على نعم، فكرة. يعني الصوت لله. ما هو انبنى في معهد ولا في نعم، في جامعة. صحيح. الصوت انولد مع أحمد مدني، عن الشرف. فلهذا السبب ظل صوت أحمد مدني. نعم. ما بيتغير. ممكن إنه في فترات معينة ما بغني، يعني تكون فترة مر شهر، نعم. شهرين، يمكن يكون عندي شوية تعب. أما إذا بدي أغني أنا يمكن لبكرة ما بفلت تبدع. المكان. وأنا أشهد وكل حياك من يعرف الله. أحمد مدني يشهد بهذا الشيء، لأنه أنت يعني تاريخك الفني الفلسطيني والغناء الجبلي يشهد بهذا الشيء. وأنت فعلا يعني ما شاء الله، وربنا يعطيك الصحة والعافية وتدوم الصحة عليك، وصوتك الرائع وطيبة قلبك ومحبتك للناس، يعني اللي دون ما عندك أي شيء إلا المحبة وطيبة القلب وحسن النية دائما. وأنا يعني كان شرفني حضور عرس ابنك اللي لما غنيت فيه أنت كل اللي كانوا حاضرين في العرس عن محبتهم إلك دمعوا بحنيتك الطيبة. وأخ أبو محمد، إحنا كثير من الناس يعني بيقولوا بدنا الغناء غناء غناء، لازم حناخذ يعني شوية استراحة مشان نعطي ونغير للمستمع والمشاهد في اللون الغنائي والطربي الذي تبدع فيه أينما تغنيه، الطربي، الغناء الفني الشعبي، فهذا إلك دائما. وما بدنا نرجع نقول كمان تاريخ أبو مني، بس في يعني سؤال يعني حاب يعني أوجهه لك قبل الغناء، موقف يعني كوميدي حصل معك في الأعراس في المناسبات، إلا حصل معك شيء يعني كثير حصل يعني هيك موقف يعني من جمهور في حفلة في عرس، يعني بدنا كان في مطرب في طول كرم سعيد أيوب. نعم. موجود بقى؟ مات رحمة الله يرحمه. عليه. فسعيد أيوب هالحفلة كانت حلوة وبنغني ومبسوطين، يعني عاملين مسرح صغير يعني مش كبير. ف حكى بده يغني. هسا بما انه رحمة الله عليه كان ضخم ضخم وطويل فطلع على المسرح عندنا، فبحكي انه شو الاشي اللي ما غنى احمد مدنية مشان اغنية. هسا هو تلقائيا كان يغني اغنية بي ما بده، هذه مطربة مصرية يعني مطرب صغير، أغنية قديمة جدا. فما حكى يعني مسك الميكروفون بي ما بده، وقام قال الله ما بده، اندبت المسرح راح فينا كلياتنا. حلواية على كل حال. على كل أنا بالمشاهدين حضور الطيب، يعني أي إنسان بحب يطلب أغنية خاصة من أبو محمد فنحن حاضرين يعني نسمع الطلب منكم. اللي بحب يسمع الأغنية الطربية، الأغنية التراثية، يعني مش كل اللي بده يغني اليوم الحديثة بغنيها بإبداع، ولكن عارفين من أبو محمد في الغناء الفلسطيني. ونسمع الغناء أبو محمد، تفضل. هات لنا هون، هون هون الصوت. إن شاء الله اللي بتحبهم كل المستمعين سواء على الشاشة ولا على الراديو ولا الحضور الطيب. قول يا رب. دايما يا رب. Thank you. حبيب ابو رسمي، لبيت الجلاد، كل التحية لبيت الجلاد. الله الله ابو يوسف. ولو ولو هيك بتطلعوا منا ما تعودوا تسألوا عنا، ولو عالقليل تذكروا الماضي الماضي، بسمي على شفاف الوفا كنا. ولو ولو هيك بتتركوا المجروح عفراكم صفا آخر روح، ما تعوف فكرة من كسر عغيابكم تجي وتروح. ولو ولو يكفى هالأسى كله مهما جرى بالبال، بتضلوا أمان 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 يابا. بكرة سألني في ضيعتكم وين تخفي الشمس، شف له ولو ولو قالت ضحاها ما بريد تعقد هالجبين، استحليت عشفافك الضحكة أعرفها يا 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 يابا. قلت كيف بدي أضحك وقلبي الحزين، يبضل صادق عالمودة والوفاء ولو حبيبي. طلوا حبابنا طلوا نسم يا هوا بلادي، فوق جبالنا طلوا ضحك الزهرات الوادي، عالفيات غنينا والأطيان لقينا، فوق جبالنا السمرة طل القمر نادينا، فوق جبالنا السمرة صار الورد ينادينا. نحن حكايات ببال وبدنا نغمات موال، نحن حكايات ببال بدنا نغمات موالو، نحن حكايات ببال وبدنا نغمات موال. لما النسمات تندان بين الغابات بلادي، طل حبابنا طلوا نسم يا هوا بلادي، طل حبابنا طلوا نسم يا هوا بلادي، فوق جبالنا السمرة طل الفجر ينادينا، بين ربوعنا الخضرة صار الورد ينادينا. نحن من بعيد نحكي له عن حب جديد، نحكي له نحن من بعيد نحكي له عالسمر الغيب نومينه، عالسمر الغيب نومينه من خمر العيد يسقينا. طل حبابنا طلوا نسم يا هوا بلادي، طل حبابنا طلوا نسم يا هوا بلادي. فوق السطوح ضيعتنا العلياني، عنا براج للحمام الطاير، والناطور وعيون السهراني، واقف سور والرزق بشار. فوق سطوح ضيعتنا العلياني، براج للحمام الطاير، والناطور وعيون سهراني، واقف سور والرزق بشار. يلا نسمع الكف صلاة على النبي. شباب اللي برا حبايبنا بنسمع كفار. غروب الصبحية، سرود حجال عم تكرز عالمي. يا ابو النور عيط للصبية، إلا كتير حليان الضفاير. طم اسطوح ضيعتنا العلياني، عنا براج الحمام الطاير، والناطور وعيونه سهراني، واقف زوره. يلا هلا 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 كمان كمان. عنا قلوب وقت الحب كبيرة، ما بتهاب لو بتشوف الغيرة. عنا قلوب وقت الحب كبيرة، ما بتخاف لو بتشوف الغيرة. يا المحبوب بالخيم الفقيرة، إن شاء الله تعيش والرزق بشاير. فوق سطوح ضيعتنا العلياني، عنا براج للحمام الطاير، والناطور وعيونه سهراني، واقف طور والرزق بشاير. ما عليك تتركني عن بعين، دموعي طوفوا الهايج عن بعين، على وجع تقبضي عين بعين، تقول لك شو محملني عزايا. عنا قلوب وقت الحب كبيرة، ما بتخاف لو بتشوف الغيرة. يا المحبوب بالخيم الفقيرة، إن شاء الله تعيش الرزق بشاير. فوق سطوح ضيعتنا العلياني، عنا براج للحمام الطاير، والناطور وعيونه سهراني، واقف طور والرزق بشاير. فوق سطوح ضيعتنا العلياني، عنا براج للحمام الطاير، والناطور وعيونه السهراني، واقف صور والرزق بشاير. هي رزق بشاير لما دخلوا علينا الوفد الفرنسي والزملاء. اهلا وسهلا فيهم، اهلا وسهلا فيهم، بلدية الكرم وكل الاعضاء بنحييكم مع ضيوفكم المحترمين، بنحييهم، اهلا وسهلا بكم الجميع، حياهم الله. وكمان تحية خاصة تسجيلات الامير، يعني له تحية واحترام، واخينا السيد رائد المصري ملك الصوتيات، كل التحيات. اخونا وقاص اصحاب يعني حبيب قلبي السرايا، حضورنا الطيب كاميرا، بنرحب بكم الجميع، شباب اللي يعني سيمو بلي بنرحب بكم، اهلا وسهلا بكم جميعا. الوفد الفرنسي له تحية خاصة، احكوا لهم منا بنرحب بهم يا بن سبع. يا ابو محمد، من يعني من اعراسنا، يعني دخل شيء في اعراسنا، يعني نحكي باعراسنا حتى المناسبات الرسمية بدون تحفظ، يعني هي فرضت والشعب كيف عليها او تفاعل معها الجمهور، وكمطرب وكفنان وكشاعر دائما بحب يلبي رغبات المستمعين او المشاهدين او بالاعراس اللي هي التحية. ايش وظفها بشغله يعني خارج عن نطاقها المألوف اللي هو البدوي والتراثي، يعني خلينا نقول عفوا عملها بالاكشن، عملها كانه في مرقص ديسكو، وايش غناها بالشيء اللي يبسط اللي بيسمعها من جميع فئات يعني العمرية، اللي هو الشباب، الصبايا، الكبار، الصغار. كمطرب فلسطيني متمكن ويعني من اوائل المطربين بهالوطن، بحب اسمع منك كلمة وبدهم اياها كمان نسمعها الليلة مع بعضنا نسمع. طبعا على فكرة ابو النور، يعني انا رافض انه اجاوب على شيء اسمه دحية، أنا لانه لم اعترف فيها بتاتا. أنا سألتك لأن عارفك أنت الطرب وأنت الفن الفلسطيني. الدحية غلط، غلط في نمطنا. ممكن أدي احنا تعودنا على كثير شغلات اللي بيكتبسها الباقون، مش بس هون في فلسطين. أنا كنت يعني في فرنسا، حبوا منا الحلال يا مالي، حبوا منا نعم، ظريف الطول، حبوا منا كثير شغلات. نعم صحيح. أما تراثنا. ايش الضحية هاي؟ الضحية لمن اي اول شيء اليوم الفن، مع احترامي للفن، وانا اللي بحكي مش واحد ثاني، واللي بقول العكس يجي عندي انا بجاوبه. الفن اتحطم ابو النور، يعني مع كل احترام للفن، الفن تحطم، صار كل شاب بغني عامل مطرب. في كلمة مطرب ما بيعرفوا معناها. طبعا للأسف الشديد. يعني كلمة مطرب، أنا مش مطرب، أنا أحمد مدنية 45 سنة بغني. أنا بقول لك مطرب، وللدرجة هاي أنا بعترف إني أنا ماني مطرب. أخ معين شديد. المطرب مخرج من عدة مسلسلات، يعني دخل على الجامعة ودرس الموسيقى، وبرضه في كل دولة عربية موجود. بعرفش إذا شديد بعرف هذا الإشي أو سمعته إياه مرة، عملنا مقابلة معاه. في كل بلد عربية، دولة عربية يعني، في هناك فرقة موسعة، زي يعني نقول في مصر فرقة عبد الحليم نويرة، هاي الفرقة تخرج أصوات. يعني بحضروا اللي درسوا الموسيقى وأشياء من هالنوع، بيعملوا كورال، من بين الكورال بيبدوا يختاروا صوت يعمل سولو، سولو يعمل مع الكورال هذا كلياته. ساعتها بيكونوا في كتاب كلمات وملحنين وبيعطوه شهادة مطرب. هذا بعد يعني زي ما احترامي إذا في دكاترة هنا أو أي الناس يعني بالطب في stage، بيعملوا stage. نعم نعم. كان الممرض يعني أو نفس الشيء في الموسيقى. أنت تقيم بالشيء في مهنيته. ولكن احنا قلت لك أنا في الأول، احنا معظم مغنيين في هذا الوطن مهنيين لا يعني حياتهم ودخلهم المعيشي، فبضطر يعني فينا الفنان أو الشاعر أو المغني. أيوه تفضل. مشان نكون مطرب بس، يعني مسميات بسيطة عندنا يسمى مطرب، إنه يتفاعل مع الجمهور. بدنا نسمع بناء عن طلب الجمهور. استأنا كثير يا حبايب، وأنا أستسمحك إني أنا يعني بناء على طلب الجمهور والحضور أعمل لي وسط الضحية معهم بحضورك. أنت بتدخل، أنا ما بغني. طيب نسمع اشتقنا كثير يا حبايب، ممكن؟ كمان رجع اشتقنا كثير يا حبايب الهزام، على الهزام أبو يوسف، مشان مشان الجمهور نتحفوا يعني. مول. يلا يلا ونسمع اشتقنا كثير يا حبايب، واحنا مشتاقين لكم كثير. رح خبرك ما زال ما عندك خبر، شو بحب فيكي شو بحب فيكي بالمفيد المختصر، بحبك تكوني ريشتي وكوني الوتر، بحبك تكوني ليلتي وكون السمر، بحبك تكوني كاسي وكون السكر، ولك لكن إذا شي يوم، لكن إذا شي يوم عبالك خطر، تبقي قمر، من طال إلا بالنظر رح انجبر، أعمل زنودي غيمتين ولفك متل ما الغيم بيلف القمر يا قمر. لفك متل ما الغيم بلف القمر يا قمر. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب. نسمع بالكف حبايبي الجميع، الله يخليهم. يلا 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 يلا. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. هلا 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 يا عمي، كيف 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 يا عمي؟ ها ها. يا هلا يا هلا بالعلا، نجوم نجوم عم بتلالي العنقود عالدوال طعمه طاب واستوى. يا هلا يا هلا ويا هلا العنقود عالدوال طعمه طاب واستوى. اشتقنا كتير حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. سوا سوا. ابو يوسف ابو يوسف. يا هلا يا هلا، فرحنا فرحنا رب الطير بجوانحنا، كان غيابكم جارحنا حن رجوعكم دوا. يا هلا يا هلا يا هلا، كان غيابكم جارحنا حن رجوعكم دوا. كتير يا حبايب دروبنا سوا، الله كبير يا حبايب رح يجمعنا الهوى. اشتقنا كتير يا حبايب. يا هلا يا هلا بالعلا، نجوم نجوم عم بتلالي العنقود عالدوالي طعمه طاب واستوى. يا هلا يا هلا ويا هلا العنقود عالدوالي طعمه طاب واستوى. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح يجمعنا الهوى. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. اشتقنا كتير. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتقابل سوا. يا باي يا باي يا باي. الله يعطيك يا ابو محمد، الله يعطيك. هلا. بدك تحية ابو اشرف. انا بحترم رايه لانه رايه مهني، ولكن بدي استثني واستاذنك كمان. الله يحييك. اني اشارك الجمهور الحضور الطيب، اخواننا الحبايب اللي برضه الشباب والجميع، بدنا نعملنا دحية ابو يوسف، بدي اكون مشارك الجماهير انا. قوم قوم وقف ونرجع للطرب وللسمع، ونرجع للسمع. انا عم دحية. عمل له دحية بالعبراني. بداية. رحب اللي بالسرايا، لغني الكو غنية ردوا معايا سوايا. نطلع حبايبي والمخرج حبيبي نطلع الساحة. ها يلا ها بدنا نكمل ها ها حبايبي اللي برا ها جد. أول ما غني الغنية راح أعطي عالتحية، إلكم أحلى سلامة يلي معنا بالسهرية. ها هل ها شد شباب اللي برا حبايبي والكفة. للفرنسي merci merci عليكم بالتمسي، وللي معانا واقف واللي قاعد على الكرسي. ها يلا شد. شد تاني غني من احلى قولي، ميول الشعب ميولي، الله يخلى ابو محمد ما شاء الله صلوا على الرسول. ها ها يلا شد شد ها عالسمرة على شوكولاتة. يلا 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 شد. معلوم ولو تسمع صوت البارود وشوف السما مضوية، لا تقولوا بالسما رعود هدول فلسطينية. اي جي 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 اي جي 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 العب. ها شباب جيكم جيكم شباب، واهلا وسهلا ومرحبا بهالوجوه الطيبة، نغني عالتحية والنغمة ما أطيبها. العب العب شد. وهلا فيك أحلى شباب، وإلكم لا غني إعجاب، وبهالليل الكيفية وطاب الملكة معكم طايب. العب ها شد. أو السهرة على المباشر أو الفجر دوما حاضر، معنا من هالسرايا بنحيي كل الأكابير. العب ها شد ها خلص يا حبيبي. وخلي النغمة مجدودي وشدوا يلا الزنودي، وحنا شعب الجبارين بيدينا هالبارودي. جي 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 شد ها عالشرط. والبداوي يا البداوي وكل شي حلو بهداوي، احمد مدني باك الغربية بكاوية. ها يلا وشدوا معانا شدوا ومدوا بالليل مدوا، يلا بمحبة وحنان ومدوا لبعض ودوا. ها شد. احنا شعب الجبارين ما بنهاب المالية. ها وطلعت الروبر طلت وبتسابق لا دبابي. الله يديمك طول كارم وما بنسى نادي النبي. ها ها شد عب عب. وطلعت الروبر طلت عليها مدفع رشاش والشعب الفلسطيني ومن غير الله ما بخشاش. العب مظبوط، العب عب ابو حجم. طلعت الروبر طلت والبارود بلالي وبالسهرة يا هالسهرة ومعكو يغلى الغوالي. ها يا مصري شد أمير الأمير وين كريم؟ وسمرح يا شوكولاتة حلو الدنيا ببساطة، وسمرح يا شوكولاتة حلو الدنيا ببساطة. ها ها شد. وشعرة فرنسية حلوتي للسهرية، هالشجرة فرنساوية حلوتي للسهرية. ها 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 شد. وسمرة يمه معايا والسهرة بالسرايا، سميرة يمه معايا والسهرة بالسرايا. العب شد ها شد تا. وشعرة وسمرة وأمورة زينة كل المعمورة، سمرة وشعرة وأمورة زينة كل المعمورة. ها يلا. سمرة ومحلى شعراطة، شقرة ومحلى بسماتة، يما حلوة عالليلة وسمورة حلوة بذاتها. ها ها شد هي هوب ها. سمرة انظري علي مع أحمد مدني، سمرة انظري علي ومع أحمد مدني. العب أحلى أمير. ها ها وسمرة وبعيونك أحلى قلبي باكل أهلا، وسمرة وبعيونك أحلى قلبي وباكل أهلا. كل احترام للسمرة والشقرة، السمار والبياض. طلع البياض ما أحلى والسمار، يعني يسعد مساكم والله يسعد كل أيامكم. يعني الوفد الفرنسي بنرحب بهم في اللغة لغتنا، يعني بنرحب أهلا وسهلا بهم، وجودهم بشرفنا. ببلدهم الثاني فلسطين، أهلا وسهلا بهم. نعم. يعني احنا بعد ما انا عارف اخونا ابو محمد يعني مدنية اللون تبعه المبدع فيه دائما اللون الطربي، ولكن كما حكيت لك يعني هذا برنامج دائما لجميع الفئات الطربية والفنية والتفاعلية، فهيك بنفعل الجماهير معنا في الطرب. يما رمان الهوى، يا سلام. اسمعوا يا اخوه، اسمعوا يا اصحاب الطرب والكيف على عبد الحليم حافظ والاغاني اللي تسمع وتؤدى صح. بدنا نسمع من ابو محمد يما رمان الهوى، اما رمان الهوى ونعسنا. نعم، وان شاء الله بعد اما رمان الهوى ونعسنا نسمع موال مأبدة. يا مأبدة، احنا مأبدين في الحب والغرام. ماشي يا ابوي ماشي، احنا مأبدين في الحب. احلى ابو يوسف يا وقاص حبيب قلبي. هلا، يلا نسمع. يعطيك العافية ابو النور. كل احترام محمد. هاي الدحية. لسه في ملان. الله ينعم ابو اللي صنعها. يلا حبيبي. نعمل ايه يا ابو محمد؟ نعمل يلا إيه؟ حبيبي. يلا. يلا يلا. ورمانا الهوى، رمانا جانا الهوى، جانا ورمانا الهوى، رمانا ورمش الأسمراني شبكنا بالهوى. أما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، اللي شبكنا يخلصنا، اللي شبكنا يخلصنا، ده حبيبي، ده البالي، ده حبيبي، ده البالي، يابا يابا شغل بالي. أما رمانا الهوى ونعسنا، شبكنا يخلصنا، اللي شبكنا يخلصنا، شبكنا يخلصنا. رميني سحر عينك الاتنين، ما تقولي واخدني ورايح فين. يا رميني سحر عينك الاتنين، ما تقولي واخدني ورايح فين. على خط الدين ولا التمهيد ولا على الفرح موديني؟ انا بسأل ليه واحتار كده ليه، بكرة الايام حتوريني. خلينا كده على طول ماشي، يا اما رمانا الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، اللي شبكنا يخلصنا، اللي شبكنا يخلصنا، ده حبيبي شغل بالي، بابا شغل بالي، ده حبيبي شغل بالي، يابا يابا شغل بالي، يابا يابا شغل بالي. أما رمانا واللي شبكنا يخلصنا. شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلص. نسمع الكف، الصلاة على النبي الجميع، يلا. كمان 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 ابو يوسف. عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رصينا، عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رصينا، ده انا عمري معاك وهوايا هواك. عدينا يلا كف كف يا حبايبي، يلا يلا. الله. يلا. عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا، عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى رسينا، ده انا عمري معاك وهوايا هواك. عدينا، يلا نسمع الكف اول. سو الله الله. عدينا يا شوق عدينا على بر الهوى راسينا، ده انا عمري معاك وهوايا هواك. عدينا يا شوق عدينا، زوق يا نسيم خطوينا خطوينا، زوق خطوينا ويا نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا. الله. نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا، نجوم السما ضمينا وخدينا بعيد وحدينا. قلنا له حبينا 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 وارتحنا ونسينا، وارتحنا ونسينا، ما احنا حبينا حبينا وارتحنا ونسينا ونسينا. ما احنا حبينا حبينا وارتحنا ونسينا ونسينا. الجرح بتاع زمان وقال ايه جاي الزمان يداوينا من ايه، جاي يا زمان تداوينا تداوينا. حبينا، حبينا وارتحنا ونسينا، ونسينا. ما احنا حبينا، حبينا وارتحنا ونسينا، ونسينا الجرح بتاع زمان. وابتدى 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 ابتدى المشوار، ابتدى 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 المشوار. وآه يا خوفي، آه يا خوفي، آه يا خوفي من آخر المشوار، آه يا خوفي. وابتدى وآه يا خوفي، آه يا خوفي، يا خوفي، يا خوفي، يا خوفي يا ليل. الله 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 الله. الأولى والثانية والثالثة الأولى عالقلب اللي ما تهناش، والتانية على اللي صابر بس بخته ما جاش، والتالتة على اللي بالدنيا لا مات ولا عاش. حبينا يا قلبي لكن شفنا حبايبنا سابوا اللي يسوى وراحوا للي ما يسواش. الله يا حبيبي الله. يا معين وكل الشباب اللي عنا، الله يحييهم الجميع حبايب قلبي. بقول يا عم يلي بلا عم، تعال اما اعملك عمي وارفع بشأنك بالبلد واقول عليك عمي، مادام بحبك وريدك عن خالي وعن عمي، ده يا صاحب علوم وبيغلبوا راجل عمي. الواطي مهما علي اصله برد عليك، غلطان يلي تقول لقليل الاصل يا عمي. الله الله. برضو هذا الموال عشاني انا، يعني واحد من مصر كتب لي هذا الموال، قال لي علشانك يا احمد. كتير من الناس، كتير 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 من الناس قالوا عليا ده شعره بقى ابيض. انا قلت فن الطرب ماله ومال الشعر، ما دام الصوت سليم وابيض. ده الشعر الابيض فوق روس الكبار زينه. بيقول للشباب بكره يا شباب حتبقوا زينا، اوعوا في يوم يا شباب تستهتروا بينا، ده احنا اللي خلفنا وربينا ودادينا، وبرضه لغاية اليوم شايلينكم جوه بعينينا. الله الله يسدد خطاكم ويجعل ايامكم كلها تسهيل، وتعدوا بحر الحياة زي احنا ما عدينا، زي احنا. الله يا فوزي. طبعا الليلة ليلة حلوة وجميلة للأمة الإسلامية، طبعا عيد مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى على النبي. نعم. يا رسول الله، الله. آمنت بالإسلام يا رسول الله، آمنت بالإسلام يا رسول الله. صلى عليه. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لأجل النبي، لأجل النبي، لأجل النبي، لأجل النبي. لأجل النبي، لأجل النبي، لأجل النبي، القعدة حلوة والنبي، لأجل النبي. صلى على النبي. ها. الله. لأجل النبي، لأجل النبي، لأجل النبي، القعدة حلوة والنبي، لأجل النبي. يا إله الأرض كله قل لي نبي، لأجل النبي العباد ما حد قال لي، قال لي يا إله العرش قل لي، قل لي لأجل النبي العباد ما حد قال لي، قال لي يا إله يا عظيم انت وحدك، انا بتجاه النبي، اللمة حلوة والنبي، لاجل النبي، لاجل النبي، لاجل النبي، القعدة حلوة والنبي، لاجل النبي. وجودك حلو والنبي، وجودك حلو والنبي. شكرا لكم حبايبي. احنا اسفين انه انا الاغنية لازم فعلا اطالع عليها اليوم، فعلا توقعت انه لازم اغنيها تلقائيا بتيجي. ايوه. ان سيدنا حبيبنا مصطفى سيدنا، صلوا على النبي الجميع. اهلا وسهلا بكم الجميع. يعني ابو محمد من اراد ان يسمع ويطرب، يعني وعيد الطرب الفلسطيني، فليسمع الفنان محمد دنية بكل مصداقية. يعني ابو محمد يعني بالغناء الوطني انت كان لك باع طويل، وانت اول من غنى الوطني بايام اللي كان الغناء الوطني يعني خلينا نقول تهمه كبيرة، فانت اول من غنى وخطت فيه، سواء في قطاع غزة الحبيب. يعني تحية منا لغزة هاشم. يعني الحكي اللي بنحكى يعني يا ابو النور، ما هو الوطن هو اللي خرب بيت ابو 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 احمد مدني. بس وطن بحبك. الله. احنا بنحبك. هات بيات الصول، بيات الصول. يعني اول ما غنى غناء وطني بدنا كمان يعني نعرج على اغنية رمز القضية الفلسطينية ورمز الامة العربية، ابو عمار رحمه الله عليه. عليه. وعشان ابو مازن. الله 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 الله. وانتهى ايامك يا بلدي. سهرة نعيد عيدك كل مواعيدك بالخير نزيدك، مواسم زين جمالك ولولا هادي عن حبك ما في حديث. باسمك يا بلادي ايوه يا مالي ولولا هادي على حبك ما في حديث. بكتب اسمك يا بلادي شمس ما بتغيب. اسمع على حبك. والله نسمع كمان اغنية. يما فدائي يما يما فدائي، طلبتني الثورة يما من اسطول حماشة. يما صلاة على النبي، صلاة على النبي. يما فدائي يما يما فدائي، طلبتني الثورة يما من الصبح ماشي. يلا على فجر. يما فدائي يما يما فدائي، طلبتني الثورة يما من الصبح ماشي. الله محمر ميات بالتله والتل تنادي، وبلادي حلوة يا بلاد وبلادي تنادي. يما فدائي يما يما فدائي، طلبتني الثورة يما من الصبح ماشي. الله محلى بلادي الحلوة وتلال تلالي، محلى بلادي الحلوة وتلال تلالي، طلبتني الثورة يما من الصبح ماشي. يما فدائي يما يما فدائي، طلبتني الثورة يما من الصبح ماشي. خلينا هون خلينا حبة زيتون بتكفينا، خلينا هون خلينا حبة زيتون بتكفينا، خلينا هون حبة زيتون بتكفينا. يلا خلينا هون خلينا حبة زيتون بتكفينا. الله يخليكم حبايبي. حبة زيتون وحبة شامر ودقة وزعتر وزيت وبندورة بتشفينا. احنا يعني شعب، احنا كل شيء عندنا ذاتي. كل احترام، يعني تفاعل الجمهور برضو، حضوركم، يعني تفاعلكم معنا بيعطينا الانطباع الرائع والغناء الذي يحفزنا ويزيدنا في الأداء. يعني حبايبنا الشباب اللي برا كمان لكم كل التحية، الحضور الكريم، السيدات والسادة، دائما السيدات والسادة، كل احترامنا لكم الجميع. الوفد المرافق لبلدية الكرم، أهلا وسهلا بكم، مرة بنرحب بكم. أبو محمد أنا بعرف يعني، ولكن إذا بتغني التراث الفلسطيني ألا وهو البدوية، ها أنا بعرف إنك هون أنت تضرب بعض عظيم سلام، لأنه أنا يعني اللي يعرف المستمع والمشاهد إن محمدانية غناء الطربي فهو يبدع فيه، والشعبي عفوا البدوية الدحية له موقف فهو حر في رأيه وأنا أحترم رأيه، لأنه إحنا أنا حكيتها لو غنيت البدوي الدحية على الغناء البدوي الرائع فهي يعني رائعة، ولكن دخلوا فيها الأكشن، دخلوا فيها يعني عفوا بهالتعبير كوني على الشاشة وأبث يعني كأنك في مرقص، صارت الأغنية والعزف تبعها يخرج عن النطاق. طيب بدنا قبل يعني ما نفوت شوية، يعني هذا أنا برضو بثير شعوري الغناء البدوية أنا. ماشي يلا. يعني اختصاصي وأنا منك أتعلم. نقدم الكيكة ونسمع الكف، وكل احترام لأحلى سرايا والقائمين بالسرايا وبنجور، من كلهم بنجور، الله يمسيكم بالنور، من أبو محمد ومن أبو النور، وبنحيي الجمهور. يا عيني عليك يا عيني. يعني هذا أبو محمد، يعني هذا محبتهم إلك يعني كيف عرفوا انه الفنان القدير احمد هنيه. شكرا يا وقاص، رح يشرف الجمهور. شكرا على الادارة هذه كلها الحلوة. نعم، ان شاء الله دائما انا بكون عند حسن ظنكم في اي لحظة. الله يحييك. يا سلام، ايش هذا؟ يلا يابا، يعني هون شباب وهون شباب اكثر. طيب نسمع اخر شيء. نعم. بعد ما نفوت مع الجمهور على كيفنا. الله الله، كل احترامنا بنجور إلى وقاص يوسف رائد المصري، كل احترامنا لكم الجميع، والسرايا وكل الطاقم السرايا، الله يسعدهم جميعا. نعم علاء وفوزي. الله الله. حلمت بحرية أخت الصبايا، حلمت بحرية أخت الصبايا، آية خلقها رب البواري، قدها حلم أحلام الليالي، شعرها ليل وخدودها مرايا، لون عيونها ورق الدوالي، سحرهم شوق غنوا في الحنايا، لون عيونها غربوا صالي، غاب العقل وحفظت البلايا، أنا إلا وبالمحكمة شفت حالي، القاضي سألني عن هالخبايا، طلبت الصبية تحضر قبالي، حضرت وانجلت كل القضايا، ولمن شافها قاضي العدالة قال لي روح يا ابني براءة، عيونها سبب كل البلايا. يابا كيف وقاص عيونها سبب. لك يا ابو الزلف يما الزلف، عيني يا مولاي، ولك بحياة رب السماء، بحياة رب السماء ضحكي لعيني، بحياة رب السماء ضحكي لعيني. يلا بحياتي رب السماء قال عالبير، عالبير نشالي، عالبير نشالي، ومزنرة، ومزنرة بالقصب، فوق القصب شالي، ولك امتى يجي العصير واسلمك حالي، وتكون ليلة عتم وسهرج مطفي، محلى وما اللي عايزه محلى وما بيه. نحنا زرعنا الدنيا عم طلنا العالي، وحقلي تراب غني وبستانها حالي، ويا دار فيا هلي، ومن سنين عبالي صفصافي لا تنحني، شروق شكاعة للمي محلى. يلا. يلا عالبداوية ردوا حلالي يا مالح، يا حلالي يا مالح، يا حلالي يا مالح. يلا عالبداوية ردوا حلالي يا مالح، يا حلالي يا مالح، وشو حلوين الكبالي. جينا عالفجر الجديد نحكي حكم لكماني، يا حلالي يا مالي، شو حلوين الكبالي. هذه الليلة محلاها وبتغنى بسماها، ورب الباري أعطاها هالحكم الإلهي. يا حلالي يا مالي، يا حلالي يا مالي. يلا تنغني الأشعار يا ابو النور مثل النار، يلا تنغني الأشعار يا ابو النور مثل النار، حتى يطلع عنا نهار نغني أوف وغناني. يلا ردوا معايا يلي بيها السرايا، أيوة. يلا ردوا معايا يلي بيها السرايا، وغناوه مع حكاية ونغني ونجيب أشعار. يا حلالي يا مالي، يا حلالي يا مالي. هذه الليلة محلاها بتشعشع بسماها، هذه الليلة محلاها وبتشعشع بسماها، وغني كل غناها وأطرب كل الأهالي. وحيينا الفجر الجديد كل أسبوع ضيف جديد، وبنحيي للأجاويد واللي معنا سهراني. حلالي يا مالي، يا حلالي يا مالي. أيوة. على حلو السهرة هالليلة وقهوة مع الأرجيلي، وحلو السهرة هالليلة والقهوة والأرجيلي، ويا خيالي على الخيل وفرسان تنادي فرسان. يا حلالي يا مالي، يا حلالي يا مالي. وتنغني بالسهرايا ولما نقول الخطايا، تنغني بالسهرايا ولما نقول الخطايا، وعنا من الفجر الجديد هالنشاط الأناري. صور وعين الشديد وبث على الفجر الجديد، كل شي حلو بالتأكيد نحل أطفال بميداني. أحلى شام. لالي يا مالي، يا حلالي يا مالي. وجمعنا كل الأطفال تنغني أشكال الوان. اسمع لالوري كمان إلا ودي تحية، وهذا الليل ما بننام وطانطرب على الغنية. ولا لولو أيوة لا شام بدي ودي تحية. يا وردي عقب بستان يا طلال البرية، ولا الفرنسي احترام من أرض الكرماوية، وحييني كل الأوطان يا فلسطين النادية. ومحمد يا أروع فنان وبرد الضفة الغربية. لمليها يا أبو النور انت احلى هديه. ويلا عالبداوي يردوا حلالي يا مالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. ويلا عالبداوي يردوا حلالي يا مالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. ولكم مني هالسلام يلي انتو عتبالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. ومع مزيد الاحترام فنان معوز الجالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. والحطة والكوفية بتحلالك وتحلالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. يما بيها السرايا محلى السهر يا رجالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. ولا غني من احلى موال واللي بداوي عتبالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي. ولا تنسالي لا فوزي وغالي وبيضلوا غالي، حلالي يا مالي ويا حلالي يا بدنا الوديع الصافي موال بالنهاية وبالصوت العالي. يلا يسعدهم، انتوا حماة الوطن، انتوا حماة الوطن حبايبي، يلا يسعدهم. وخلي اهاليكم الماما والبابا وخلي اجدادكم. هات بيات البيات بيات صول اخرى مرة. واي واحد بيتجوز بحضر الحفلة هون نعمل له زف ببلاش. يعني لا المتجوز الثاني ببلاش بنغني له، اما قصدي العزابي اي واحد بيتجوز نعمل له عروض، الزف ببلاش عندي. اوعك يا معين تتجوز. سامين حبايبنا اللي بتجوز ثاني برضه لهم قوت منا. والله دعم لوجه الله، والله ما إلا لوجه الله بس. بعيدهاش بعيدهاش كويس. الله الله، بدنا يعني مع اللحن الحنون نسمع في نهاية البرنامج موال يعني من اللي يبدع فيه أبو محمد مدنية، دائما يبدع بأي شيء. وديع الصافي، لأنه تغني بشعور صادق في هاي المواويل دائما. مع اتجاهات الأمير يكون على السمع إن شاء الله. الله الله. الله الله الله. صلاح صلاح حبيبي يا صلاح. حبيبي حبيبي. مش قلت لك يا ليلى هالعمر ماضي ماضي، ليلى إلا إذا غنى الهوى ليلى. مش قلت لك يا ليلى هالعمر ماضي على عنق سهم قتال ماضي، ليلي على الوفا والحب ماضي، لبكرة ما عدت بعمل حساب. لبسوا الغبانة ومشوا لبسوا الغبانة ومشوا، ما عرفت مين هن، ما عاد رح يرجعوا يا قلب يا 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 قلب حاجة عن يا. والحصان جايب حدا ولا سرج عم بيلم، واضحك اضحك سنك ذهب خلي يبان السن عيني، وخليك مثل القصب كل ما عدك بيحن. كل ما عتك بحن طبعا. والله اي والله مزبوط. وخليك مثل القصب كل ما عتك بيحن، يا بن اسمك حلو حنيت لك تتحن، يابا يابا يا باي يابا يا باي يابا يا باي، هلا لا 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 لوم عيني عيني علومة اللومة. نسمع الأغنية هاي نهائي ولا لا يا حبايبي؟ يلا. يلا حبايبي. علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، يا حلوي قلبي حبك والله من أول يوم. علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، يا حلوي قلبي حبك والله من أول يوم. دخيل الله ودخيلي شوف القمر ضويلي، دخيل الله ودخيلي شوف القمر ضويلي، غنيلي وبغنيلي علومة اللومة اللومة، غنيلي وبغنيلي علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، يا سمرة قلبي حبك والله من أول يوم. يلا حبيبي. والله عاش أبو يوسف. وسلام خاص لأبونا الكبير أبو أيمن البلاوي. دخيل الله ودخيلك الله، دخيل الله ودخيلك شوفي القمر ضويلي، غنيلي وبغنيلي علومة اللومة اللومة، غنيلي وبغنيلي علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، يا وقاص. اللومة اللومة، وقلبي حبك والله من أول يوم. يا مرتبة بشناكي مزرعة داخل سماكي، يا مرتبة بشاكي مزرعة داخل سماكي، خدنا واستنظرناكي وانتي طولت اللومة، سرنا واستنظرناكي وانتي طولت النوم. علومة اللومة اللومة، علومة اللومة اللومة، والسمرة أنا بهواها من أول لحظة اليوم. علومة اللومة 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 اللومة، علومة اللومة اللومة، يا سمرة قلبي حبك والله من أول يوم. شكرا، الله يعطيكم العافية جميعا، ألف شكر لكم حبايبي. نيال السمار الليلة السمراء أخذت حقها، يعني كل احترام. تفضل تريح، تفضل. كل احترام أولا لحضورنا الطيب، السيدات والسادة، يعني حضوركم شرفنا، وأهلا وسهلا بكم، وبنرحب بكم كل يوم، ويوم اثنين بالذات مع فنان، مع مطرب، مع شاعر فلسطيني، على بث مباشر على التلفزيون وإذاعة الفجر الجديد بأحلى طاقم. كل احترام معنا من السرايا، من إدارة والعاملين بالسرايا، مطعم وقف الشرب بالسرايا الذي أنتم موجودين فيه، باسمهم بحييكم وباسمي بحييهم، وبحيي الحضور، الشباب، العائلات المحترمين الحاضرين، كمان يعني ضيوف بلدية الكرم، هذول ضيوفنا الجميع بنرحب بهم، أهلا وسهلا بهم. وإن شاء الله بكل أسبوع ضيف جديد، زجال، مطرب، فنان فلسطيني سوف يكون في هذا الموقع، وحضوركم يشرفنا، وأهلا وسهلا بكم. وإن شاء الله الله بيهدي دائما بال الشعب الفلسطيني، والله يهدي بالنا وبالكم ونعيش بسعادة. أخي أبو محمد، باسمك وباسمي بشكرك، باسم الحضور الطيب عفوا اللي شاهدونا مباشرة ولا على الشاشة ولا على السماع، بشكرك وبشكر انتمائك الفلسطيني للأغنية، لواجبك الاجتماعي دائما اللي تلبي الطلب بدون تحفظ رقم الظروف التي نعيشها جميعا. حياك الله واهلا وسهلا بك. كل احترام للاستاذ ايمن اللفداوي ابو يوسف، وتحية منا ومنك للوالد الحج ابو ايمن، يعطيه الصحة والعافية. كل احترام للصوتيات، تجات الامير، طاقم الفجر. باسمي حسن كتاني، معد ومقدم البرنامج، بحييكم ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.